وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم رب زدني علما اللهم رب زدني علما اللهم اجعلني مباركا أينما كنت أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب المحسنين وقال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر عليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم अल्लाह पाक दी नजर विच कुछ भी नहीं पावे शक्लो सूरत चंद होवे कोई मुल नहीं उदा खुदा अगे पावे पढ़ दिया लग गई उम्र होवे वीरो रब पसंद करदा कुरान सुन्नत दा जड़ा पाबंद होवे हर किस्म दी हमद सना